السلام عليكم، معكم شيماء. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا شوربة بالدجاج والخضر والشعريه، كتجي لذيذة سهلة وخفيفة. اول حاجة كنوضعوا قطع من الدجاج في الماء على النار مع ورق الرند، الابزار، ملاح، سكنجبير وقزبر حبوب اذا توفر. طنجره ثانية كنوضعوا شوية الزيت، السمن والثوم مهروس. غادي نضيفوا قطع من الجزر، قطع مربعات، قطع من الفلفل الاحمر، قطع من الفلفل الاخضر والبازلاء او الجلبانه. من بعد ما كنشحروهم كنضيفوا عليهم المرق الدجاج اللي سلقنا فيه الدجاج. غادي نضيفوا ورق الرند ونبداو نضيفوا التوابل. المقادير مضبوطة مع التفاصيل بالشروحات وكل شيء، غادي تجبروا فيديو مفصل على القناة. غادي نضيفوا ملعقة من الصوجه، غادي نخليهم يغليو ونقطعوا البطاطا ديالنا بهذا الشكل ونضيفوها عليهم. من بعد ما كطيبوا الخضر ديالنا غادي نضيفوا الشعرية ونحركوا باش ما تلتصقش في القاعدة. من بعد ما كطيب غادي نضيفوا عليها الشيفلور او الزهرة اللي سلقناه بوحديته باش ما كتجيش النكهة قوية ديالو، نصف ليمونه معصره، والدجاج ديالنا اللي فتتنا غادي نضيفوه على الشوربة من بعد ما نحيدوها من النار. شكرا بزاف وبصحه وراحة.